اش يضرك من تطب فرحان للبيت وتوزع ابتسامة بوجه مرتك؟ مو الا تغندب حتى تنهاب، ام البيت تستاهل ضحكتك. يا مربعك شقة وطبعك ايش محلاه، تطب للبيت وتغندب حضرتك، تربي وتسهر وتقضيها تنظيف، ومثل حضن امك مسويه غرفتك، قدرها تخلص الوقت ترتيب، وتهمل روحها الخاطر كشختك. بين امك ومرتك انصف ارجوك، امك شمعتك، مرتك سمعتك، كافه مال حتى الزرع مرات اذا ما تنسقي تذبل زرعتك. ترى نعمة المرأة تستحق شكران، اذا ما تحمد الله شح نعمتك. ابنك بنتك الباكر يعرسون، ومرتك هي عكازة كبرتك.